والمهم ادونيس، كنتمنى نشوفك غدا في الشركه، تفاهمنا؟ وهاد المرة عافاك عندك تختفي عاوتاني. نعم. غادي نحتاج لهذيك الدار 2 ساعات. 2 ساعات؟ اه. واش دابا بغيتيها؟ اه صاحبي، واش ما سمعتيش؟ هوب. ما كنظنش، لان الدار راها مكريه. ولمن كريتيها؟ مساء الخير، يوهو، شكون هي هاد المرة اللي صيفطت لي هاد ال message حيت بغات تلاقى بيا هنا؟ ها؟ ولكن مساء الخير مسيو سيغوندو. خاصني نمشي نشوف ماكيتا حيت جبت واحد ال cadeau اللي كانوا. لا وبلاتي، عرفتي شنو اتريني؟ انا كنصحك تردي بالك لراسك chérie، حيت السفر كيرهق، شوفي انت كيفاش عيانه. لا ليوناردو، شوف الطوموبيل، الطريق دغيا دغيا. ماما. كدوز. انا وجبتي لي شي حاجه؟ اه لا ولدي، في الحقيقة ال cadeau ديالك غالي شويه، بلاتي حتى تجمع شوية ديال الفلوس، انا كنوعدك انني غنجيب لك la bicyclette اللي باك قال لك غيشري لك. واخا. واخا، وهذاك المشكل ديال الفلوس واش حليتيها خوليتا؟ اه ترينيداد، الحمد لله، هذاك المسؤول قال غيصبر علينا حتى الشهر الجاي. الحمد لله، الحمد لله. آه، يا ربي. مزيان. الظروف بدات كتحسن. بلاتي يا تريني، جلسي جلسي، ارتاحي ارتاحي، جلسي شوية نهضروا. بغيت نقول لك باللي انا دوزت النهار كله مع بنتنا ماكا وراها مزيانه. وفين هي فريسيا؟ ما عرفتش، غتكون خرجات. شوفي، حنا كنا مع نيكانور ولا زوين بزاف، مشينا لل parc مع غابو، شوفي انا راه بديت كنلعب كان خاصني معاه. نعيط لماريا باز، انا غنمشي نعيط لها قبل ما تنعس بعدا، خاصني نسولها على واحد الحاجة قبل ما ننسى. انا راجعه دابا، واخا؟ واش ما شفتيش اختك؟ اوه، اشنو اللي كتحرقي تما؟ والو بابا، ماشي شي حاجة مهمه، شي مسائل خصهم يتمحاو، شي حوايج من الماضي. الماضي يا بنتي عمرنا ما يمكن لنا نمحيوه، عاجلا ولا اجلا غيعاود يبان في حياتنا مرة اخرى. ما يمكنلكش غير تجي وتقولي انك ما كتبغيش شي حد، غادي خصك تعرفيها قبل ما تحكمي عليها. اه ولكن هذيك انا كنعرف كولومبا. واخا مزيان، على ما كتبانلكش باللي بنت ظريفه؟ اه معلوم. اه معلوم معلوم ظريفه. شكون كان مقابلك ملي مشيت la clinique؟ شوفي، خصك تعترفي بالجميل ملي الناس كيتعاملوا معاك مزيان، هم؟ لا شوف، انا بحال كاتالينا صاحبتي، ما كيعجبنيش شي حد يتعامل معايا مزيان، هي قبيحة وحتى انا بحالها، هادشي علاش هذيك. المهم الحمد لله اللي هذيك صاحبتك كاتالينا مشات في حالها، حيت هي كتعلمك غير الحوايج الخايبين. حتى انت حكمتي عليها بالزربه ريكي. انا ما كنحكم على حتى شي حد اليسي، انا عارف راسي شنو كنقول. الحاجة اللي بغيت نقول لك هي انك خصك تتعاملي مزيان مع كولومبا، لان منها هي غادي تتعلمي بزاف ديال الحوايج المزيانين. واخا داكشي كنقلط معاها ريكي. كولومبا بنت ذكيه، بنت شجاعة وظريفه بزاف، ماشي بحال هذيك صاحبتك اللي كتقولي عليها. ولكن الا كنتي عنقتيها فداك يعني انك تعجبك. شوفي، بركة من هاد الهضره، واخا؟ يلا نعسي، تصبحي على خير. خافير غادي يجي يعيش معايا وبدا يجي عندك في ال week-end. واخا. اه ما غنعيش مع هذاك. خافير. اش كاين؟ شنو دار دابا؟ غريكو كيستحق شوية د الاحترام. اورسولا، كون كانت ماما يا انا جابت لنا اب جديد باش يعيش معنا في الدار، حتى انا كنت غادي نتعصب. سمعتي؟ بلاتي واحد دقيقة عافاك، انت راه خاصك تعاوني باش هاد الولد يفهم الوضع. كيفاش بغيتيني نعاونك تفهميه واحد الحاجة انا براسي ما فهمهاش؟ اذا خافير غيطلع اناني بحالك انت. اناني؟ شنو اناني؟ عرفتي شنو، عندك الزهر حيت انا ماشي ماماك، ولكن كنظن انها كانت محتاجه لراجل بجنبها من مور ما مات باباك. سمحي لي يا اورسولا، ولكن انا ماما كانت مرة بعقلها بزاف. كنحترم الراي ديالك، ولكن انا حره في التصرفات ديالي. خافير، الا بغيتي تكون انسان كبير في العينين د الناس ولدي، غادي خصك تكون عندك افكار متفتحه وتحاول تفهمني، وإلا ما بغيتيش غادي تولي اناني بحال باباك. غير كتهضر. ايه. اجي اجي لهنا. عمرك ما تقلل الاداب على ماماك، سمعتيني؟ يلا سير. وعد باباك مات ليه مراته، عنده الحق يدير اللي بغا. بارك علينا من هذا الموضوع واخا. دابا يلا نمشيو نرقصوا، يلا عافاك. يلا. لا لا انا ما كيعجبنيش نرقص. الله فاليريو ما تكونش باسل، يلا يلا اجي معايا. يلا ما تكونش حشمان، وانت شغلك في المدرسة فاليريو. يلا نمشيو باسكوال، انا ولد معقول وما نقدرش نستحمل تفلي عليا. كنظن انك فهمتيني. واخا انا موافقة تكون بيناتنا علاقة معقولة فاليريو. شنو؟ واش كتهضري بصح؟ واش بصح؟ واش في خباركم ان بابا داير غدا عشاء بمناسبة الذكرى ديال ماما؟ غدا؟ اي غدا. غدا ذكرى سانتا لوسيا. خالتي. لا ولكن عرفتي شنو، انا ما قدراش نحتفل بهذه المناسبة بلا ما تكون اختي معنا، فهمتيني ياك اخي نارو؟ انت شوف قلبي. واخا بلاتي بلاتي اولكيتا اولكيتا، اسمعيني، الا ما بغيتيش تحتفلي معنا حنا في جميع الاحوال ما غنديروش شي حاجة كبيرة، غيكونوا غير البنات بجوج وريكاردو وبنيتو ولولا. لولا؟ ولكن علاش لولا غادي تحتفل معنا بهذه المناسبة؟ واخا جاوبني اخي نارو عافاك، حيت ما بقيت فاهمه والو. حيت ماما كانت كتبغيها بزاف اخالتي. هي تماما بصح، كانت كتبغيها بزاف. واذا حتى ادونيس خاص يكون ولا لا؟ ادونيس. ادونيس. ادونيس اختي كانت كتبغي ادونيس بزاف، وحتى هو كان كيعتبرها بحال ماما، كان ديما كيقولها. بما ان عيد الام قرب غادي نخصوا ليها هذه الحصة، وغادي نحاولوا جميع نكتبوا ليها قصيدة اليوم. ولكن انا ماما ماتت. انا عارفه اليسيا، ولكن يمكن لك تبدليها وتكتبي قصيدة لباباك. ولكن داك الساعة غيولي عيد الاب. ايوا بما انه كيبغيك انا كنظن بلي يستحق جوج الهدايا في العام. ولكن اللي كيمقلق عليا. عرفت لمن غنكتب. لمن؟ انا غادي نعطيه هاد الهدية لواحد الصديقة ديال بابا، هو كيبغيها بزاف. هادي فكرة مزيانه. واش بصح؟ كنظن بلي صديقه ديالو غتفرح بزاف. المهم يلا صافي نبداو. خذوا الدفاتر ديالكم. هادي واحد الاميرة شعرها زعر، زوينة بزاف ولكن عينها حزينين. واخا هكاك هي كتضحك وديما كتركب فواحد الموتور. وواحد النهار الاميرة كانت باغية تمشي بحالها، ولكن في الاخير رجعات حيت كانت عندها واحد الصديقة طلبت منها انها تبقى. صباح الخير. ولكن انت مشيتي بعدا فريسيا ياك؟ قولي لينا. شوفوا مرا في السن ديالي ما غاديش تبقى كتسنى بحال شي غبية، كان خاصني ندير شي حاجة. زعما انت؟ لا اون بلا ما تعذبي راسك ما غاديش نقول لك. المهم عاودوا لي شنو وقع، حيت انا عندي احساس ان الخطط ديالكم ما صدقوش. لا بلا تمشوا لي، خصك تعرف بلي انا مازال ما حاولت مع ادونيس. دوريتا سمحي لي، ولكن خاصك تعرفي انك خسرتي. واخا سكتي فيه، هذه هي الحقيقة. صراحة انا زهري معكس. غير خصك ديري ليه بحال اللي كنقولوا التحالف ديال الفرج. يلا اشرح لنا كيفاش. قولي لنا يلا. اول حاجة قولوا لي واش جمعتوا الفلوس عندكم؟ ها هما عند فريسيا. جمعاتهم. عطي الفلوس، انا غنخبيهم لكم. راه فريسيا هي اللي مخافيه. يلا شوف، رد بالك عليهم مزيان، ما تنساش بلي انا مازال كنسالك فلوس. ها وشوية احترام عافاك فريسيا. عندك. وبلاتي اسمعوني، عرفتي اش غديروا؟ غادي خصكم تلقاو شي مناسبة باش تجيبوا الرجال اللي كيعجبوكم لهنا وتعاونوا مع بعضياتكم. كاينه مناسبة اليوم مسيو خينارو ديال العشاء بمناسبة ذكرى سانتا لوسيا. اذا غتقولي مسيو خينارو انك توحشتي مراتو اللي ماتت، وصحاباتك غادي يعاونوك داك الساعة. خاصكم ديروا شي خطه البنات. ليوناردو. ليوناردو كتبان مشغول بزاف. مدام اولغا، في الحقيقة انا كنت باغي نسول على واحد الحاجه، وبما انهم كانوا مجموعين بقينا كنهضروا. فهمتك ليوناردو، حتى انا كنت ندير بحالك تماما، بما ان مراتك كتسافر مع رجاله زوينين وكتسمح في دارها. ما عرفتش شنو كتقول ليوناردو. هذيك الخدمة ديالها، واش فهمتي؟ مسيو ليوناردو عافاك اسمح لي، ولكن معلوم راها خدامه، علاش انت شنو حساب ليك؟ لا عافاك لا، على حشومه، على حشومه خرجت من فمي، اسمح لي انا ما قصدتش. اجي نمشيو عنده يشرح لينا، يلا. اجي قول لنا كيفاش غادي نديروا هاد التحدي. شرح لنا الخطة، راه خاصك تشرح لينا باش حنا نعرفوا شنو غنديروا. بغينا نعرفوا. يلا هو شرح لينا، قول قول دابا عافاك، يلا حنا كنسمعوا. ما تخافش عليا غريكو، انا غادي نجلس في الدار ديال جداتي، ولكن غادي نجي عندك لهنا وقت ما بغيتي كاترينا. شنو مالك؟ ما عجبتكش المفاجأة؟ ياك كنتي باغيني نبقى. ولكن مشيتي يا كاتا، وما خصكش توقعي انني نرتب حياتي على حساب القرار اللي غادي تاخذ يا كاتالينا. لا ما فهمتش، حيت انا عمرني ما قلت لك تبدل شي حاجة في حياتك. انا غنمشي نسكن مع اورسولا. بصح؟ مزيان، انت هادشي اللي كنتي باغي، مبروك. ولكن هادشي كيعني ان العلاقة ديالنا انتهت. كاتا سالينا. علاش سالينا؟ ما فهمتش شنو واقع. المهم هذاك الشيء اللي كان بيناتنا انا وياك صافي، سلام سلام. احنا اصدقاء عندهم علاقة متميزة، ولكن احنا اصدقاء. دوق شوية. لا لا، غير دوق راسي. كاتا لا، كاتا لا، اسمعيني عافاك، انا وياك ما بيناتنا حتى حاجة. كاتا اسمعيني، الا بغيت تكون عندي علاقة مستقره ومعقوله مع اورسولا خاصني ولا بد نبعد منك انت ونهائيا. نوضي نوضي نوضي، اليوم راه كاينه الذكرى ديال سانتا لوسيتا. يلا نوضي، يلا باقي الحال بابا. يلا يلا نوضي. شحال في الساعة؟ هادي راها 7. بصح؟ بابا راه عندي المدرسة. كيفاش المدرسة وهادي راها 7 ديال العشية؟ جيتي البارح معطلة في الليل ونعستي النهار كله، ما فهمتش اشنو كيوقع لك باسكوالا. قول لي اشنو عندك في ذاك الراس، قول لي. عاود لي انت على هذيك الخايبة. شوفي ردي بالك، اشهر طريقه باش كتهضري على الناس، واخا؟ ما فهمتش علاش. انا عندي الحق نعرض على ما بغيت باسكولا. لا، شنو واقع هنا؟ شكون اللي عرض على شكون؟ هو عرض على لولا الخايبة تخرج معاه. شكون؟ بابا. باسكوالا اش هادشي كتقولي؟ ما فهمتيش مزيان. باباك راه غير عرض عليها الذكرى ديال سانتا لوسيا، واش فهمتي دابا؟ ياك ولا لا خينارو؟ اي معلوم، عندك الحق. علاش بالك كيمشي غير الحوايج الخايبة باسكوالا؟ يلا سيري دوشي، لبسي عليك، ضيافها هما جايين. سيري حبيبه، سيري سيري. بابا العزيز اسمح لي عافاك. بابا ديالي، بابا ديالي، اسمح لي اسمح لي. شوفي سيري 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 دوشي، يلا وبالما بارد، واخا؟ ومن بعد نهضروا لتحت. يلا انا كنتسناك لتحت، ملي تسالي هبط عندي. كولومبا عرض علينا انا وياك بنتي، ها؟ راه حشومه علينا نرفضوا العراضه ديال الناس اللي كيبغيونا، واش فهمتيني؟ فهمت، ولكن انا ما كنبغيش نمشي عليكي حيت كنقنط من هذيك الهضرة ديال الناس الكبار. من امتى؟ انا عاقل عليك، ديما كتخرجي معايا مع صحابي وما كتقنطيش. حيت دابا ملي جينا الاقامة ولاو عندي صحاب قدي هاريكي. صافي مزيان، واخا. عرفتي شنو؟ انا ما غاديش نبزز عليك، وزيدون انا ما كيعجبونيش الناس اللي كيمشيو لشي بلاصة اللي ما عجباهمش. الحاجة اللي بغيتك تعرفي هي انك الا ما مشيتيش حتى انا ما غاديش نمشي. ما تحاولش تاثر عليا ريكي. ما كنحاولش ناثر عليك، هادشي اللي كاين. حنا ما عيطناش لفريسيا، اذا حتى واحد ما كاين باش يجلس معاك، وبما ان ما كاين حتى شي حد يرد بالو عليك غادي خصني نبقى معاك انا. انا غنبقى مع ماتي. سير انت ريكي وانا غنبقى مع ماتي.